دونك غنبداو هذا البودكاست بواحد التساؤل، كيفاش كتبان لينا لا فام لا سين ديال الميتال في المغرب وفي خارج المغرب؟ لا كيسيون شويه كبيره باش نسهلوها. غنبداو بتقاسم التجارب ديالنا حنايا نيت حنايا يعني دي فام اللي عشنا واحد ليكسبيريونس ممكن نهضروا عليها sur un point de vue زعما بيرسونيل، كل واحد منا من وجهة النظر ديالو، ونغنيوها من بعد بلي كومونتير ديال الناس اللي غيشوفوا البودكاست معنا. المهم هو يكون واحد المنصة ديال النقاش والتفاعل والحوار باش نتشاركوا الافكار. هذه اهم نقطة اللي كيركز عليها هذا البودكاست. دونك نبداو برفيدة. شنو كيبان لك رفيدة المسألة ديال المرأة في الميتال؟ En tant que femme في الميتال surtout في l'époque اللي بديت كنمشي فيها انا لي كونسير واللي كنت فيها اكتيف على دابا. كان البنات قلال بزاف في الميتال، دونك كنتي في ان كونسير قداش كتلقاي شي بنات قلال، مي ils étaient تقريبا كلهم اكتيف. الناس اللي كيسيبورتيو لا سين ديما فيما كيكون ان كونسير تيكونوا بريزونت. كانوا ديك الساعات بزاف ديال البنات كيلعبوا مع دي جروب، كانوا كيفوكي وكانوا كيكسروا جيتار، يعني كانوا بنات كاينين حاضرين كتحس بهم حاضرين. الا شوز اللي كنت كنلاحظ ديك الساعه سي كو ما كانش واحد السيكتيزم ولا واحد الطريقه ديال التعامل خايبه شويه اونفيغ البنات في الميتال. دونك كنتي بنت كتدخل الكونسير كيتعاملوا معاك بحال اللي كيتعاملوا مع بعضياتهم الدراري. يعني يعني اش من سنوات كتهضر عليهم كده؟ اش من عام؟ كنهضر على اونتر 2008 2012 بحال هكاك، يعني في الوقيته اللي كانوا ديك الساعات كانت لاسين غادا كتحرك غادا كتكبر، يعني بحال ان بيبي اللي كتشوفيه هو كيكبر قدامك شويه فلاش. كانت واحد ليبوك زعما الصراحه اللي كانوا البنات فيها ويلكم في الميتال، كانوا بنات اكتيف بحال اللي قلت. الا بديت كنلاحظ بان برا الميتال بنت الطريقه باش كيتشاف بها بنت لابسه الكحل دايره سبايكس دي بيرسينغ ما عندها حتى علاقه مع كيفاش كتشاف فلوس ديال لاسين. فلوس لاسين سي بحال ما تيشوفوش هي كيفاش دايره من برا، ولا بانها مثلا كتصنت هاد الموسيقى شويه قاصحه، ولا كانت دونك كتصنتي نفس الموسيقى معانا، كتحضري معانا وكلشي يور ويلكم هير. هادشي كان على ديك ليبوك. دابا ما كنكونش حاضره كوتيديانمون لي شو كلشي، مي كنلاحظ بان البنات مازال لحد الان كيديروا بلاصتهم. لا شوز لي زوينه هي ان بنات كثروا بزاف في الميتال، كاينين بزاف البنات اللي ماشي غير فولوين حيت الناس كيكونوا في الميتال، مي حيت هما كيبغيو هاد الموسيقى كيديروا لي شوا ديالهم في لي جونغ ديال الميتال. كيسيبورتيو حتى لا سين. كاين بزاف البنات كثروا بزاف البنات في سور سين، زعما البنات اللي مع دي جروب. لا شوز اللي مزيانه بزاف في القضيه ديال لي فام في الميتال. داكور. وبالنسبة لك هاجر، واش انت كتشوفي نفس المسألة ولا كنتي شفتي شي حوايج اخرين؟ أنايا الصراحة contrairement à رفيدة، أنا je fais partie de la nouvelle génération، حيت المهم ماشي بزاف باش جي rejoint هاد la communauté. ça fait دابا غير شي 4 ans 3 ans، وصراحة جو rejoint داكشي اللي قالت رفيدة، حيت فريمون البنات كتروا في الميتال ولات عندهم صراحة plus de place surtout مع surtout among the bands. par exemple دابا ولينا كنلقاو بزاف ديال الباندات فيهم بنات، دي باسيست، دي فوكاليست على حساب. مي لاحظت واحد اللعبة، سي كو رفيدة قالت بلي في لا جينيراسيون ديالها ولا لا جينيراسيون قيله 2010 2009 كانت ديك الساعات البنت كانت ويلكم. دابا البنت منين ولات واخا زعما هذاك لو ستيل فيستيمونتير ديال الميتال، منين البنت كتادوبتيه ما بقاش ولا الدراري كيشوفوها اون فيت على انها المهم على انها بنت فاسيل، على انها خايبه ما مربياش. فهمتي كاين هاد لو شونجمون دو ريغار. داكور فوالا. وبالنسبة لثقافات الميتال في المغرب، في البلاد زعما
يعني عندها الخصوصيات ديالها الثقافية الدينية التاريخية إلى آخره. واش نفس النظرة كيشوفها المجتمع للمرأة لا فام اللي كيعجبها هاد النوع الغنائي هاد الموسيقى الصاخبة بين قوسين، واش نفس النظرة المجتمعية غتشاف بها هاد المرأة ولا كاين فرق بارابور للدول الآخرين في نظركم؟ هو انا كيبان لي بلي كاين فرق كبير، حيت ديجا الا جينا هضرنا مثلا على النرويج باغ اكزومبل ولا على على لي بيي سكانديناف، الميتال صافي بارتي دو لور كولتور. هما عندهم الميتال بحال كيما عندنا الشيخات حنايا والعيطه. دونك حنايا شيخه ولا شيخ ولا المهم هادوك اللي كيغنيو العيطه حنايا عندنا عاديين كنتصنتو ليهم 24 سات، عندنا شي حاجه اللي هي تري نورمال. هما عندهم حتى هما الميتال تري نورمال عندهم في بلادهم، حتى هما كيتصنتوا ليهم بزاف. عندهم في لي بار في لي ريستو كتلقاي ديما دي سين فيهم دي سين ديما كيلعبوا فيهم الميتال سورتو البلاك في لي بيي سكانديناف. دونك حنايا الميتال عندنا ثقافه خارجيه، واي حاجه حنايا خارجيه عندنا، اي حاجه اللي هي اللي كتشكل ان انكوني بالنسبه لنا حنايا كنحاولوا نغوجتيوها، مش حاجه اللي هي اوتوماتيك، شي حاجه اللي ما كنعرفوهاش كنغوجتيوها. وانا كيبان لي بحال لا سور سو بوين بحال راجل بحال المراه. مثلا عندك الدراري باغ اكزومبل اللي كيطولوا شعرهم واللي كيديروا باغ اكزومبل الكوربس بينت، هما ils sont très mal vus في المغرب. حتى العيالات لا ميم شوز. دونك اش لي زعما الا بغينا نباسيو ديسكري سا سخ ميو، او موان ما غاديش نشوفوا عندنا هذيك الشوفه الخايبه، فهمتي؟ زعما ما جو بونس با واش كاين تمييز بين المرأة والراجل في هذا الموضوع هذا. جو سي با جو بوز لا كيسيون لرفيدة. وأنا كنلاحظ نفس الحاجة، يعني الطريقة باش كيتعاملوا بها مع الدراري المتوهج هي نفس الطريقة باش كيتعاملوا مع بدات البنات كيتعاملوا معاهم شوية قصح، حيت البنات كتبقى لهم كثر ديك لاكولتور ديال الحشومة. يعني يقدروا شوية يأكسبتو دري مقطع شعرو مي لابس تيشيرت على بنت ما دايره والو لابسه داك التيشيرت. يعني لما تيشيرت كان فيه الولد والبنت يقدروا يأكسبتو الولد مي البنت لا. يعني بحال اللي قالت هاجر الدري مطول شعرو وداير دي بيرسينغ هو ما كيتاكسبتاش، حيت المغرب شويه ضد لا كولتور اكستريم كيف ما كانت. يعني وسورتو الميتال كولتور اللي فيها دوزوك شويه بالنسبه للناس قاسي. التساؤل واش ما كيكونش دي فام كيلعبوا كيقصروا في دي بانس، واش حيت آلات كفاءة البنات ما كيمشيوش يلعبوا ما كيمشيوش يتدربوا يقصروا ما عندهمش الاهتمام بهذا النوع ديال الموسيقى ولا بلي انسترومون، ولا حيت كاين واحد دي فاكتور عائليه مجتمعيه اللي ما كتخليهمش انهم يمشيو فريمون يديروا دي كارير في الموسيقى، ولا غير هكا ثقافيا بنت في المغرب ما يعجبهاش تمشي تقصر في باند. واش كاينه نعم. شي اسباب ولا غير داكشي هكاك وصافي؟ اش بان لكم؟ هاجر انا كنشوف باللي هذاك مزيج من لي 3 من لي 4 المهم داكشي كامل اللي قلتي كلشي مجموع. كاينين شي وحدين زعما البنات ما كيقدروش يقصروا بزاف في لي باند في الباندات بزاف، حيت ديجا والديهم كاينين شي والدين اللي الله يسمح ليهم شي شويه ترو ستريكت من هذه الناحيه هذه، من ناحيه الفن اون جينيرال. يقول لك الفن لا غادي يضيع الوقت وكيخرب السمعه وهذا. وكاين تاني العامل ديال الموسيقى السائده اللي كاينه في المغرب. نورمالمون دابا الموسيقى السائده هي البوب المغربي فهمتي. دابا اللي تبع هذيك الترند غادي يربح. الميتال الا تبعتيه ما غادي تمشي فين، فهمتي؟ هادشي كنقول ما كنقوليش انا ماشي من الناحيه ديالي انايا، من ناحيه نظري انا، من ناحيه نظر الناس. ملي كديري شي حاجه اللي هي عندها علاقه بالميتال ما كتمشيش بعيد. كتمشي منين بعيد بعيده. شنو هي بعيد؟ هي كتوصل الرساله زعما كتوصل لي كتوصلي للجمهور ديال الميتال، كتوصلي للميتال هيدز. ما هذا هو الماكسيمم. وكاين تاني اللي مسوقش باغ اكزومبل كيشوفوها تروب اكستريم وغادي تجيب ليهم السمعه الخايبه، وهذا الميتال اكستريم ساتانيزم وهذا. دونك كيحاولوا يبعدوا على اي حاجه عندها علاقه باي حاجه فيها كتجيب لهم الشبهات. فوالا.
وكي تتبان لكم لا سين اكطويل في المغرب جونغ لا سين شحال كاع ديال الموسيقيين والموسيقيات اللي باقيين اكتيف؟ لا سين لوكال انا بانت ليا يعني ملي كنكومباريها مع لا سين القديمه بان لي بان زادوا بزاف البنات، زادوا بزاف ديال البنات. ماشي غير يعني ماشي غير كيديروا حاجه، يعني ماشي كلهم كيغنيو. زادوا بنات في لاباس، زادوا بنات في الجيتار، بنات بدات يمكن يكون انا ما عرفتش واش يقدروا يكونوا حتى بنات في لاباتري. يعني ولاو كيفاش نقول لك كيتوسعوا في مجالات كثار، لي جون كثار تلقاو في تراش، في بات، في البلاك. وما ولكن بقاش ما بقاش داك الطابو ديال سمح لي، ولكن زعما الا جينا نحسبوهم شحال من واحد ما كيتجاوزوش جو بونس واحد العشرات 20 واحد ماكسيموم ديال مالوغوزمون. البنات اللي كيقصروا. انا بيرسونيلمون اللي كنعرف هو كيلكو واحد العدد قليل. ولكن خصني واحد الحاجه نيت باش نجاوب على لا كيسيون اللي قبل. آه جينيرالمون الواحد ملي كيتسال الناس في يديه وكيبدا يتعلم ليه يكون ادو. لي زادوليسون هنا في المغرب تيكونوا مازال تحت الحكم ديال لوغ بارون. البنات ما كيتعامل مثلا الطريقه باش لي بارون كيتعاملوا مع البنات ماشي هي باش كيتعاملوا مع الدراري. الدراري يقدر يتعطل شويه في الليل، البنت لا. دونك البنات عندنا بنات كيلعبوا لي زانسترومون ماشي غير البنات، عندنا كثارين. ولكن ديسكريتمون ما كيمشيوش يرجعوني لي جروب، حيت واخا تمشي مع ان جروب وتريبيتي معاهم كلشي لو جور جي ديال لو كونسير ما تقدرش تمشي معاهم تلعب معاهم في ان كونسير، ما غاديش تقدر تعطل في الليل على دارهم. دونك تتفضل انها تنسى هذيك الكيتار وتجلس في البيت دير لي زيكوتور وتلعب براسها على انها تدخل ان جروب. يعني بزاف ديال لي جروب ما عندهمش دي مومبر بنات، ماشي معناتها حيت ما كاينينش بزاف بنات كيلعبوا لي زانسترومون، كاينين بزاف البنات مي ما كيدخلوش لي جروب فلا وداد لا غيزون لي. والنقطة الأخرى اللي بغينا نهضروا عليها هي الميتال والسكسيزم. ما عرفتش باش نقولها بالدارجة. واحد لو جونغ ديال لا عين كونتر واحد النوع معين بحال اما كيكرهوا الدراري ولا كيكرهوا البنات، وهذا هو سيكسيزم. يعني كتكون كتجي من واحد النوع وما كتحملش نوع اخر. باختصار هو واحد النوع ديال التمييز اللي مبني على أساس لو سكس. فوالا هي هذه اللي ديال كما كنعقل هذا بالها. هو السكسيزم. دونك واش كاينة واحد العلاقة بين السكسيزم والميتال ولا؟ دونك ندوز لك الميكرو رفيدة باش تهضري لينا بالمنطلق ديالك على هذا. الا كنا غادي نهضروا على السيكسيزم حاضر في كل بلاد في كل كولتور. يعني حتى في ميطال بيان سور كاين السيكسيزم. من النوع اللي بدا كيبان ليا ديال السيكسيزم اللي بدا كيطلع شويه في المثال هو استغلال، اذا قدرنا نقولوا هاد الكلمه هادي، ديال البنات في لاسين. يعني ان جروب اللي كيدخل معاه بنت واخا يعني ما تكونش عندها واحد لا فالورابيلتي كبيره، يعني يقدر يدخل بنت جيتار الثالثه غير لان الا دخل معاهم بنت غادي زعما غادي يزادوا لي في لاشين ديال اليوتيوب، ولا الناس غادي يبداو يتسمعوا ليه اكثر. فهمتي زعما شنو بغيت نقول؟ يعني البنت كتولي ايماج ديال جروب، يعني ماركتينغ، نوع ديال ماركتينغ، وهي باش تحط معاهم في التصويره ديال لو جروب في لي بروفيل غير باش يعني تاتيري لهم لي فان كثار. كاين بزاف لي باندز في الانترناسيونال اللي مشاو في هاد لا استراتيجي هادي. جاوني على بالي دابا صح حققوا ارباح عاليه في المبيعات ديال لي زالبوم ديالهم، مي دخلوا في واحد لو كونسيبت اللي كيتسمى سيكس سيلز. واحد ليماجيناسيون جاتو في دماغو ديال شي فانتازم، ديكو كيشوف لا بوشيت دالبوم فيها شي تصويره معينه بواحد الشكل، كتحيد فيه واحد لانستان واحد ليماجينير، دونك كيولي بلا ما يشعر كيشري هو واحد البرودوي. دايوغ إلا هضرنا على لاشين انترناسيونال راه من الثمانينات وهما كيستعملوا التصاور ديال البنات في الكافر ديال لي زالبوم غير بوغ اتيري. يعني ملي كتجي تشوفي اغلبيه ديال لي زالبوم ديال الثمانينات غادي تلقاي بنات عريانين، غادي تلقاي زعما شي حوايج اللي غير باش ياتيرو بهم باش يقدروا ياتيريو دوك الناس. كيستعملوا ديما لا فام. في المغرب ما كنظنش وصلنا لهاد لو بوان، لان مازال ملي غير بنت كتحط مثلا كافر في الانترنت الناس كيديروا ملاحظات على اللعب اللي كتلعب، على شنو لعبت مزيان وشنو اللي دارت في دي فاصات. ما كيكومونتيوش بزاف على هي اون طونك بنت كتلعب الميتال. دونك مازال عندنا شويه ديك القضيه ديال ما كنشوفوش البنت
غير بهذه الطريقه هذه سكسيت شويه. يعني دونك مزيان، حنا غاديين مزيانين. كل شوز. ورأي ديالك هاجر شنو كيبان لك انت؟ انا واحد الحاجه هضرات عليها رفيده في الاخر عجبتني بزاف، اللي هي لي كوفرز ديال مانوار. ولا بعض المرات كاينين دي باندز اللي ما كيكونوش فيهم كاع العيالات، ولكن كيانتيغريوهم كاميم في لي كوفر، وكيانتيغريوهم بواحد الصوره اللي هي ترو شارنيل. وهادشي هادشي هو اللي كيجيب ما كيجيب بزاف ديال الارباح. Tribulation فوكاليست ديالو كانوا داروا معاه دي انترفيو، هو ديما الى كونتر هاد القضيه ديال ستيريوتيب. يقول لك ميم في وسط الميتال، في وسط لا سين ميتال مازال عندنا واحد لا ريبرودكسيون ديال نفس لي شيما ديال التفكير، نفس الطريقه ديال التفكير. جروب اللي دار اون انوفاسيون ارتستيك في الديت ميتال، نقولوا بانه باغمي لي بيونيي اللي مشاو في هذا لو سونس هذا ديال تغيير المفاهيم. كاين الاولد سكول وكاين لي لا نوفيل جينيراسيون اللي زعما كتانوفي بزاف. بون شوز بور موا بيرسو. ملي هضرتي على لي جروب انترناسيونال فكرت واحد الحاجه. غوست مثلا ما تيبانوش مضرقين راسهم كاملين. واحد الوقيته كان كلشي كيقول كلشي كنعرف وسيغ بان الباسيس بنت. لا شوز اللي كتبين لك بانهم ما دخلوش معاهم طول لوك، لانها حتى هي كتلبس بحالهم ملي كيكونوا واقفين كاملين كيبان لك كاملين بنفس الوقفه بنفس اللباس بنفس كلشي، ما كيبانوش. ملي كيبان بان لي جروب بداو كيدخلوا معاهم بنات على ود لو طالون ديالهم دخلوها لانها كتلعب لاباس مزيان، ماشي حيت هي دايره فواحد الشكل، لان اون فان كونت حتى حد ما غادي يشوفها كي دايره، حيت كلهم ليدونتيتي ديالهم مدرقه، الباس ديالهم مدرق، كلشي مدرق. دونك هنا كتقولي بانكم من لا بلات ما بقاتش هذيك النظره ديال البنت سهر زعما هبه كتحط بحال ديكور باش تبان الناس. pour résumer un peu le sujet واخا هو طويل شويه وفيه بزاف ما يتقال، نرجعوا لا سين لوكال في المغرب. كما كتعرفوا في المغرب كانوا بزاف ديال البنات اللي ماركاو كوميم لا سين، خلاو لا تراس ديالهم. باقي تعقلوا على شي جروبات شي بنات هاجر رفيده؟ وي بيان سور كاين اناليزيا اللي ما يمكنش شي واحد ينساهم في المغرب، ان جروب اللي بدا قديم وكانت معهم البنت سبحان. كان ان جروب اللي من الرباط وفين ما كيلعب لا في الرباط ولا في كازا ضروري ما يحضر ليه كلشي، زعما كان ان جروب اللي ديك الساعات كان كارتوني، كان parmi لي جروب الكبار في المغرب، وما عمر شي واحد. يسرا وي لا غومارك على انها بنت انا زعما. اللي عارفه اللي انا داخله صرا جو كروب اللي راه شحال من واحد عارفه سي اون فوكاليست من وين فات هاد البنات. كتشوفي فريمون بلي ما تسليكسيوناوش على ود انهم بنات. دونك كلمه اخيره قبل ما نختموا. كنتمنى الصراحه لاسين لا في المغرب ولا على شين انترناسيونال يزيدوا يكثروا فيها البنات، يزيدوا يوليو حتى هما يحسوا براسهم في وسط لا فامي ديالهم، حيت ديجا راك كتحس اون طونك ميتال هاد بنت يعني في هاد لا كولتور كتحس راسك في وسط لا فامي. غير بارفوا بحال اللي قلنا كيتعرضوا لواحد سيكسيزم اللي كنتمناو ما يبقاش من هنا لقدام. كنتمناو البنت ما تبقاش كتسافر سكيل مي بوغ سكيل في فوالا. دونك انت هاجر ما اخيره؟ مادام من هاد لو كوتي هذا راه جو سوي اوبتيميست. جو كرو بلي القضيه زعما البنات في لاسين ولا البنات كوم سيبورتير ديال الميتال راه غاديين غاديين ايفولوي، والناس راه غاديين وكيوعاو. دونك هادوك لي ديفيكولتي اللي كيلقاوهم البنات سيغت كاينين، ولكن راه غاديين وكينقصوا، وان شاء الله راه من هنايا لقدام راه اون اسبير. ايوا دونك وصلنا ديال هذه الحلقه، نلقاو في حلقه جديده في بودكاست جديد. ميرسي رفيده، ميرسي هاجر. ميرسي عطوا. البنات يقولوا لنا التجربه ديالهم مع زعما التجربه ديالهم في الميتال، والدراري يقولوا لنا كيفاش كيشوفوا البنات في الميتال.